سيفاك مبروك، game كثير حلو، كانوا سابقينكم 10 12 نقطة كل ال game، قدرتوا باخر quarter رجعوا تربحوا وربح يعني مثل ما نقول دراماتيكي تتعوضوا عن اللي صار معكم على ارضكم. فيك تقلي شو صار؟ الحمد لله قدرنا ننهي ال game at last. يعني بلشنا group stage ما عم نقدر ننهي ال games، خسرنا رياضي 1 point، خسرنا رجعنا 25 points lead على قدام بيبلوس كمان، و we fail بمتحد. فهلا خلص it's turn to win, it's our turn to win. هلا we are in the back, we are back in the game، فبدنا نعمل المستحيل لنرجع نربح متحد حتى لو بفارق points، بس انه بدنا نعمل مستحيل. We don't have anything to lose. بدنا نعمل مستحيل نرجع نرد الاسم وميل على ساحة ال basket، خاصة انه خلصنا عليه ب third place، فبدنا نبرهن للجمهور انه we deserve the third place. ف we're back in the game ان شاء الله يوم الجمعة كمان نخلص game متحد لصالحنا. ان شاء الله خاي. Thank you, thank you.